في عالم الجيمنج احنا دايما بنتكلم عن اعظم الالعاب اللي نزلت، الالعاب اللي كسرت الدنيا، الالعاب اللي غيرت الصناعه. لكن عمرك سالت نفسك عن الالعاب اللي ما نزلتش اصلا؟ الالعاب اللي كانت على بعد شهور او حتى اسابيع من انها تنزل وتبقى اساطير وبعدين فجاه اختفت كانها عمرها ما كانت موجوده اصلا. النهارده هنتكلم عن الالعاب اللي لو كانت نزلت فعلا ممكن جدا كانت تغير عالم الجيمنج بالشكل اللي احنا عارفينه دلوقتي. العاب كان معاها مطورين عباقره وميزانيات ضخمه وافكار مجنونه سابقه لعصرها، لكن في اخر لحظه كل حاجه انهارت. في الفيديو ده هنشوف لعبه رعب لحد النهارده الناس مش قادره تنساها رغم انها ما نزلتش اصلا، وكمان مشروع ضخم جدا لدرجه ان الغائه لحد النهارده بيعتبر واحد من اكبر الصدمات في عالم الالعاب. خليك معايا للاخر لان النهارده هنتكلم عن العاب اتلغت وكان ممكن تغير عالم الجيمنج للابد. فجاهز؟ يلا بينا. خلينا يا جماعه نخش في اول لعبه عندنا النهارده وهي لعبه سايلنت هيل. بس قبل ما نبدا خلينا اسالك سؤال، ايه اكتر لعبه رعب خوفتك في حياتك؟ مهما كانت اجابتك في لعبه واحده كتير من الناس مقتنعين انها كانت هتبقى اعظم لعبه رعب في التاريخ كله، والمشكله انها ما نزلتش اصلا. القصه بدات سنه 2014 لما ظهر فجاه على متجر البلاي ستيشن ديمو غريب جدا اسمه بي تي. محدش كان فاهم ايه ده، لا في دعايه ولا في اعلان ولا حد عارف حتى مين المطور. الناس حملته على انه مجرد لعبه رعب صغيره وخلاص، لكن بعد ما اللاعبين بداوا يجربوه الانترنت حرفيا انفجر. الديمو كله كان عباره عن ممر واحد بس، ممر واحد كل شويه بتمشي فيه وترجع لنفس المكان تاني، لكن في كل مره كان بيحصل حاجه مختلفه. مره تسمع صوت وراك، ومره تلاقي باب اتفتح لوحده، ومره تسمع حد بيعيط، ومره تحس ان في حاجه بتراقبك بس مش قادر تشوفها. والغريب ان اللعبه كانت بتخوفك من غير ما تعتمد على الجامب سكيرز الرخيصه اللي لسه لغايه دلوقتي في العاب رعب بتعملها. كل خطوه بتاخدها بتحس ان في مصيبه هتحصل دلوقتي، لكن المصيبه الحقيقيه كانت لسه جايه. بعد ما ملايين اللاعبين خلصوا الديمو اكتشفوا ان بي تي اصلا مش لعبه مستقله. سامعين يا جدعان؟ مستقله دي يا جدعان، شايفين الابداع في اللغه العربيه؟ دي كانت مجرد اعلان سري للعبه اسمها سايلنت هيل، وهنا الحماس وصل للسما حرفيا. ليه؟ لان المشروع كان بيجمع ما بين اسماء اسطوريه، واحد اسمه هيديو كوجيما، ويا رب اكون نطقت اسمه صح، ومخرج سينمائي ومش هنطق اسمه لان اسمه غريب جدا، وكمان الممثل التاني اسمه نورمان ريدس، ويا رب اكون نطقت اسمه برضه صح. لكن الثلاثي ده مع بعض الناس كانت متاكده انها قدام تحفه فنيه هتغير العاب الرعب كلها. مواقع الالعاب بدات تتكلم عنها، واليوتيوبرز بداوا يحللوا كل تفصيله فيها، والملايين بقوا مستنيين اي معلومه جديده عنها. لكن فجاه ومن غير اي مقدمات بدات الاخبار الوحشه تظهر. خلافات ضخمه حصلت بين كوجيما وشركه كونامي، الخلافات كبرت وكبرت لحد ما وصلت لنقطه مفيش منها رجوع، وفجاه كونامي اعلنت الغاء سايلنت هيل رسميا. الخبر وقع على اللاعبين زي الصدمه، ناس كتير حرفيا ما صدقتش ازاي مشروع بالحجم ده يتلغى، ازاي اللعبه اللي كل العالم بيتكلم عنها تختفي بالشكل ده. بس الاسوأ لسه ما حصلش، لان كونامي ما اكتفتش بالغاء اللعبه بس، دي كمان شالت بي تي نفسه من المتجر. يعني لو ما كنتش حملته اصلا وقتها خلاص مش هتقدر تلعب اللعبه ابدا. وعشان كده اجهزه البلاي ستيشن اللي كان عليها بي تي بقت بتتباع بمبالغ مجنونه على الانترنت. تخيل كده معايا، مجرد ديمو صغير بقى قطعه نادره في تاريخ الجيمنج، ولحد النهارده بعد اكتر من 10 سنين الناس لسه بتتكلم عن سايلنت هيل ولسه بتسال نفس السؤال. تخيل كده لو كانت اللعبه دي اكتملت، هل كانت هتبقى اعظم لعبه رعب في التاريخ ولا احنا بنبالغ بس علشان ما شفناها؟ لكن للاسف الاجابه عمرنا ما هنعرفها. لكن في حاجه واحده بس اكيد، ان سايلنت هيل مش مجرد لعبه اتلغت، دي واحده من اكبر الفرص الضايعه في تاريخ صناعه الالعاب كلها. ستار وورز 1313. دلوقتي خلينا نسيب الرعب شويه ونروح لعالم تاني خالص، عالم فيه سفن فضائيه ومطاردات وعصابات وقتله مأجورين ومجرمين اخطر من اي وحش شفته في العاب الرعب. لما حد يقول ستار وورز اول حاجه بتيجي في بالك غالبا وهي جيداي واللايت سايبر واستخدام القوه، لكن اللعبه دي كانت ناويه تكسر كل القواعد. في سنه 2012 شركه لوكاس ارت طلعت عرض اللعبه اسمها ستار وورز 1313. اول ما الناس شافت العرض محدش صدق اللي بيشوفه. الجرافيك كان مرعب بالنسبه لوقت، التفاصيل كانت جنونيه، والحركه كانت شبه الافلام حرفيا. لكن اكتر حاجه شدت الناس انك مش هتلعب بجيداي ولا بطل خارق ولا شخص حتى عنده قوه سحريه، لا انت هتلعب بشخص عادي جدا، شخص بيحاول يعيش وسط اخطر مكان في مجره ستار وورز كلها. كان في هناك برضو يا جماعه مكان كده في عالم ستار وورز، كان مكان كده كل ما تنزل لتحت اكتر العالم بيبقى اوحش واخطر وفي فساد اكتر، ده حتى كمان ما كانش فيه قوانين ومفيش امان ومفيش حد هينقذك، كل واحد بيحارب علشان يعيش وبس. وكان المفروض ان اللعبه كمان هتركز على المطاردات واطلاق النار والتسلل والنجاه، يعني تخيل كده اجواء ستار وورز لكن باسلوب قريب من العاب زي انشارتد. الفكره لوحدها كانت كفيله تخلي الناس تتحمل، لكن المفاجاه الاكبر ان الشائعات وقتها قالت ان الشخصيه الرئيسيه ممكن تكون الشاب اللي هيبقى بعد كده واحد من اشهر صيادي الجوائز في السلسله كلها، بوبا فيت. ولما الخبر ده بدا ينتشر الحماس وصل لمرحله جنونيه، الجمهور كان مستني اللعبه بفارغ الصبر، وكتير من الصحفيين وقتها قالوا انها ممكن تبقى افضل لعبه ستار وورز اتعملت في التاريخ. لكن زي ما احنا متعودين في الفيديو ده الكارثه كانت مستنياهم. سنه 2012 شركه ديزني اشترت لوكاس فيلم، وفي الفتره دي بعدها بدات عمليه اعاده تنظيم ضخمه لكل المشاريع. وقت المراجعات ستار وورز 1313 كانت واحده من الضحايا، وفجاه من غير اي مقدمات تقريبا تم الغاء المشروع بالكامل. تخيل بقى الاحساس ساعتها كان عامل ازاي، سنين من التطوير وملايين الدولارات وعروض ابهرت حرفيا العالم كله، وفي الاخر كل ده اتحط على الرف ومحدش شاف اللعبه تاني. الاسوأ ان كل اللي فضل منها مجرد عروض قديمه وشويه من الصور والتسريبات، يعني احنا حرفيا شفنا لمحه صغيره جدا من اللي كان ممكن يبقى واحده من اعظم الالعاب الاكشن في التاريخ. ولحد النهارده كل ما حد يشوف الجيم بلاي القديم للعبه يسال نفس السؤال، ازاي مشروع بالشكل ده اتلغى، وايه كان ممكن يحصل لو اللعبه دي كانت نزلت فعلا.
سكيل بوند. لو حد قال لي ان اوصف له اللعبه دي في جمله واحده هقول تنين عملاق وانت وصاحبه بتكسروا الدنيا، بس صدقني الموضوع كان اكبر من كده بكتير. سنه 2014 شركه مايكروسوفت طلعت على المسرح وكشفت عن مشروع جديد، وفي اللحظه اللي ظهر فيها اول عرض الناس بدات تتكلم. ليه؟ لان اللعبه كانت مختلفه عن اي حاجه موجوده وقتها. انت بتلعب بشاب عادي جدا اسمه دريو من عالمنا بيحب الموسيقى والحياه الطبيعيه، لكن فجاه بيلاقي نفسه في عالم خيالي ضخم مليان وحوش وتنانين ومخلوقات اسطوريه، وهنا بيقابل تنين عملاق اسمه سوبر. ومن اللحظه دي كل حاجه بتتغير، لانك مش بس بتتحكم في الشخصيه، لا انت كمان بتقاتل جنب تنين ضخم جدا بطول عماره تقريبا، واي ضرر يحصل ليك بيأثر عليه، واي ضرر يحصل عليه بيأثر عليه. يعني باختصار كده انتم الاثنين حرفيا مرتبطين ببعض. الفكره كانت جديده، وكل عرض جديد كان بيخلي الحماس يزيد اكتر واكتر. تخيل معايا كده وحش اكبر من جبل وانت واقف قدامه مع تنينك، النار طالعه حرفيا من كل حته والسما مليانه انفجارات والمعركه كلها شغاله في نفس الوقت. الموضوع كان شبه فيلم مثلا هوليوود ضخم اكتر من كونه لعبه. والاجمل من ده كله ان مطور اللعبه كان استوديو بلاتينيوم جيم، واحد من اشهر الاستوديوهات في تصميم القتال السريع والمجنون. يعني الناس كانت متوقعه حاجه اسطوريه، ومع كل عرض جديد الامل كان بيكبر. لكن طبعا خلف الكواليس الامور ما كانتش ماشيه كويس. المشروع كان ضخم جدا، اكبر بكتير من اللي الفريق كان متوقعه. المشاكل التقنيه بدات تظهر والتطوير بقى ابطا واصعب، وبدات طبعا الاشاعات تنتشر. مره يقولوا اللعبه اتاجلت، ومره يقولوا في مشاكل داخليه، ومره يقولوا ان الفريق ذات نفسه مش قادر يحقق الرؤيه اللي وعد بها اللاعبين. لكن للاسف الخبر اللي محدش كان عايز يسمعه وصل اخيرا. سنه 2014 مايكروسوفت اعلنت رسميا عن الغاء سكيل بوند، وفجاه الحلم انتهى، وسنين بقى من التطوير انتهت، وملايين الدولارات راحت، وعشرات العروض طبعا كلها خلاص راحت، وكميه حماس رهيبه من اللاعبين ساعتها كانت اختفت. الصدمه كانت كبيره جدا لدرجه ان ناس كتير وقتها رفضت تصدق الخبر، وبدات طبعا نظريات المؤامره تظهر. ناس قالت ان اللعبه هترجع، وناس قالت انها انتقلت لاستوديو تاني ممكن، وناس فضلت مستنيه اعلان مفاجئ لسنين. لكن الاعلان عمره ما جه، ولحد النهارده سكيل بوند بقت واحده من اشهر الالعاب المفقوده في تاريخ اكس بوكس. وكل فتره تلاقي واحد على الانترنت يطلع يقول لك يا ريت يكملوا في تطوير اللعبه، ويا ريت يكملوا في اللعبه، لان فعلا اللعبه كانت فكرتها مختلفه، حاجه جديده طالعه للجمهور يجربوها. عشان كده الجمهور كان متحمس جدا ليها، لكن في الاخر للاسف اتلغت. عارف ايه اكتر حاجه ممكن تخلي اللاعبين يتحمسوا لاي لعبه في العالم؟ انك تقول لهم ان اللعبه دي من روك ستار. بس الاسم لوحده كفايه. الشركه اللي قدمت لنا العاب غيرت الصناعه كلها، الشركه اللي اي مشروع جديد منها بيبقى حدث عالمي. وعشان كده لما روك ستار اعلنت سنه 2009 عن لعبه جديده اسمها ايجنت، الدنيا اتقلبت. الناس بدات تتخيل فورا يا ترى اللعبه دي هتبقى عامله ازاي، خصوصا ان روك ستار وقتها كانت في قمه قوتها. والمثير اكتر ان اللعبه ما كانتش اكشن عادي. التقارير ساعتها قالت انها هتكون لعبه تجسس مليانه عمليات سريه واختراقات ومؤامرات وحروب مخابرات، وكل ده في اجواء الحرب البارده. يعني تخيل كده اسلوب روك ستار الشهير، لكن بدل العصابات والجرايم انت جاسوس بيشتغل وسط اخطر الصراعات السياسيه في العالم. لكن المشكله ان روك ستار بعد الاعلان ده اختفت، ولا صور جديده ولا عروض جديده ولا تفاصيل مهمه ولا اي حاجه. سنه ورا سنه والسكوت مستمر، واللاعبين مستنيين على فكره. وفي كل عرض العاب كل الناس كانت بتسال نفس السؤال، فين ايجنت؟ فين اللعبه؟ هي اتلغت ولا لسه اصلا شغاله؟ لكن مفيش اجابه، لحد ما بقى واضح ان المشروع دخل في نفق مظلم خالص. وفي النهايه يمكن اغلبنا بيقيس الالعاب اللي بعدد النسخ بتاعتها او بعدد الجوائز اللي كسبتها، لكن في العاب تانية العاب عمرها اصلا ما نزلت، ومع ذلك قدرت تسيب اثر لحد النهارده. وكل لعبه من دول كانت حلم الملايين اللاعبين. دلوقتي الدور عليك، لو كان عندك فرصه ترجع لعبه واحده بس من الالعاب دي للحياه، هتختار انهي لعبه وليه؟ لايكك واشتراكك بقى عشان نوصل ل 10000 سبسكرايبر في اقرب وقت. بس كده كان معاك يوسف، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.